وحدة من الدوائر الهجرة بوحدة من الدول الأوروبية واجهت مشكلة بعض العرب اللي يدعون انهم عراقيين حتى يحصلون على اللجوء بذاك الوقت. بس الجماعة هناك ما فاتتهم، قرروا يسوون اختبار غريب ومميز لإثبات الهوية العراقية. قالوا له: إذا أنت عراقي حقيقي ترجم لنا هذا المقطع. فد هتلي چهرة سز مشنبخ على تيغة البيتونة، ديباوع على الفخاتي اللي مقنبصات براس الدربونة، اجت كفخة على علباته خلته يتصرقع وقام يدردم: سليمة كرفك على هالدقة القشرة، وقمز مثل العتوي خش جوه على مود لا يجي راجدي او عجل على علباته او چلاق يفتق بنطرونه تشارلز. واضح ماكو بشر غير العراقي ممكن يفهم هالسطر، ولهذا فشلوا اغلب اللي يحاولون ينتحلون الهوية العراقية. اللهجة العراقية مو بس كلمات، هي هوية وأصالة ومفتاح ما يملكه إلا ابن الرافدين الحقيقي. هسه إذا فهمت شنو معنى تيغة البيتونة اكتب لي بالتعليقات.